على بالو وين كانت. ماريو، السلام عليكم. او ياسين خوك هو قال لي دير له فيديو. Ça va حسن؟ ان شاء الله راك لاباس. حسن، هنا وين كانت طوالات؟ شفيت هاي لك ال coin هذا اللي كانت فيه طوالات. هاي الباب، la porte d'entrée، وهنا يجوا les disjoncteurs، هنا يجوا les disjoncteurs، وهنا وين كانت طوالات. ثم هذه كاع، شوف من الطوالات حاشاك وين كانت. هاي la cuisine، شو شحال ولات هذه، la fenêtre تاع la cuisine. مانيش نوري لك الصالون مازال بالعاني، ماني مكوبي لك هكذا هكذا. هذه ثم وين كانت طوالات حتى لهنا. la faïence هذه تاع واسمو، الديكور تاع la cuisine بال faïence هنايا. هاي ليك هذا mur اللي داروا décoratif تاع الصالون. شباب حسن، عجبني انا والله عجبني بزاف. شو شحال شباب. ها وليك تريد توري له شو دقيقة هكذا ياسين. نرفد عبد الرحمن. لا لا، ما نرفدوش هذا، عملت لي صاحبي. هذا ال mur اللي قلت لك عليه. شوف صالون حسن ولا كبير، الله يبارك. شوف هذا الصالون حسن، ها. شوف هذيك la fenêtre تاع الصالون، ها وليك. و faux plafond راك تشوف خلاص ما مازال صبيغه ويبلاصي، هذا ما كان. والديكور ها وليك. ولي واسمو او دار les cadres تاع البيبان ويوجد فيهم هكذا. هام لك هادو les cadres، ها وليك. هادي ال chambre، بعد salle de bain ولا الاخرى. هادي ال chambre. دوك نوري لك حاجه، قول لي واش شفيت هنا حسن. شفيت هنا واش كان كاين؟ كان بلاكار لي هنايا، هنا كان بلاكار يا كيتحل هكذا كيما في الدار من هنا هكذا. وانا والله غير هبلت ياسين، قلت له نحيه نحيه نحيه، او نحاه ردوه هنا خير هكذا ولا له هنايا. دوكا يحط هنا شغل يحط الحوايج وبداية. وال chambre هنايا طويلة، هاي ولات طويلة ونقيه ما شاء الله. هاي ليك وال chambre numéro 4. دوك نوري لك chambre numéro 3، 1 2 3. هاي لك هادي طويلة بالطاقة تاعها. هاي ليك هكذا منا تشوفها مليح. هاي هنا يجي تلفزيون، منا يجي تلفزيون، منا عندك تاع وين يحطوا حوايجهم، dressing، placard، شغل وين يحطوا حوايجهم هكذا. هاي ليك la dalle de sol تاعهم، نوريك dalle de sol شابه. هاي لك بورسولان، هاي لك marbré marbré حسن، ها شابه ما شاء الله. هاي ليك دوك نوري لك salle de bain. salle de bain انا عجبتني بزاف، surtout كي نحيتو طوالة دخلتوها لتماك، تهنيتو حسن. هكذا اللي يدخل salle de bain ما شي كيما بكري تروح طوالات باش تدخل salle de bain. هاي ليك هاي toilette، toilette encastrée وفيها les décors تاعها. هاملك les tableaux هنا، وهنا يجوا les lampes، من هنا يجوا les lampes من هنايا ومن الفوق. وهنا ال douche italienne، هذه ال douche italienne هكذا. ومن بعد هنايا تجي هذيك الزجاجة هذيك تجي هنا تتحل لداخل هكذا، تحل لداخل ما تديش كاع بلاصة. وهنا lavabo suspendu، هنا lavabo suspendu. وهنا يجي هذاك تاع لي نشف، هذاك تاع هذاك sèche-linge، sèche-linge. هاي faïence شابه، هاي ولي لو تروح ياسين faïence دقيقة نفس السيد. واش عبد الرحمن وراك هذه منها؟ ها طلع طلع طلع. لا لا طلع، تشوفني منها الله كاش الاخرى طلع. يا ما قلت على كل ياسين. Oui. كمل له. هاي دوك نتلاقاو. نهبط انا دوك نجي نشوف جالية مع عبد الرحمن صاحبي هذاك ال plombier. خلاص. هكذا. OK. هاي. صح، نتلاقاو تحت. ماشي الياس، يعطيك الصحة. يا الله يا كريم.